بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. خرس الملاك غبريال، ازيكم عاملين ايه؟ وحشنا طبعا. والنهارده هناخد القطعه الثالثه من سقطوكيه الجمعه. تعالوا نسخن كده على السريع بالقطعه الاولى والثانيه ونفتكرهم مع بعض. يلا هنبتدي بالقطعه الاولى مع بعض. يلا اواي سنوف شم تي اس مرقوت خني هيومي افس مرقوت انجبي كاربوس وماريا سموفي مفنوتي تي بارسينوسن اتسوليب جا افشايناني فولين خيتي انجبيري انتتي مسمي اريبي طالت شوكي خانفتن جي انسوف بيبي رفساميو انسوف افيتشي اني ايتينون افتينان اني ايتين افتن هو سيروفتن تي اوناف تينر هو اتشي سي اي اموف. القطعة التانية تي اس مرقوت اهوتي اتفي تي طايوت اهوتي بقاهي تصائب شو يم في انيفين نمبسنا الصاجي اي بطايو امون في اتنسون تقرو او ماريا تي بارسينوس ني انجيلوس تايو اموني سيرافيم سيتي او اوني جافت هي جني شيروبيم افيتش ساركس فولين خيتي شا انتف هود بينيروف هي تنتف مت اغاسوس انسوف افيتشي اني ايتينون افتينان اني ايتين افتن هو سيروفتن تي اوناف تينر هو اتشي سي ايه موف. تمام، حلو جدا جدا. نخش بقى على القطعة التالتة. القطعة التالتة كلماتها بسيطة، غالبا بتبتدي زي القطعة الأولى والتانية، نفس تقيس مرقوط بالظبط، بس آخر كلمة مختلفة شوية. يعني إيه؟ إحنا في القطعة الأولى كنا بنقول إيه؟ في القطعة الأولى كنا بنقول تقيس مرقوط خني هيومي. طب في القطعة التانية؟ في القطعة التانية كنا بنقول تقيس مرقوط إهوتي اتفي. طب والقطعة التالتة هنقول إيه؟ تقيس مرقوط انسو ماريا. يلا مع بعض. تقيس مرقوط انسو ماريا. آخر مرة. تي اس مرقوت سو ماريا افس مرقوت جبي كربوس. تاني. افس مرقوت جبي كربوس. تاني. افس مرقوت جبي كربوس. نربطها باللي قبليها. تي اس مرقوت سو ماريا افس مرقوت جبي كربوس. تاني. تي اس مرقوت سو ماريا افس مرقوت جبي كربوس. او تي بارسينوس اسما في مفنوتي. او تي بارسينوس اسما في مفنوتي. يلا مع بعض. او تي بارسينوس اسما في مفنوتي. تاني. او تي بارسينوس اسما في مفنوتي. ابشوشن تيتي بارسينية. ابشوشن تيتي بارسينية. ابشوشن تيتي بارسينية. يلا. ابشوشن تيتي بارسينية. تاني. ابشوشن تيتي بارسينية. طب نقول من الأول. تي اس مرقوت سو ماريا فيس مرقوت جبي كاربوس او تي بارسينوس اسما في مفنوتي ابشوشن تيتي بارسينية. او تي بارسينوس اسما في مفنوتي ابشوشن تيتي بارسينية. يلا الربع ده من الأول. واي سنوف شم تي اس مرقوت سو ماريا فيس مرقوت جبي كاربوس او تي بارسينوس اسما في مفنوتي ابشوشن تيتي بارسينية. كده الربع الأول خلص. طيب نسمع الربع التاني كده ونحاول نحفظه مع بعض. في اتشوب خاجيني اون اي افيتش ساركس فولين خيتي بي اباس انتيني اي هو او اف اي فول خنتمي اترا. طيب سهل خالص، نحفظه مع بعض. اول جملة بتقول ايه؟ في اتشوب خاجيني اي اون. يلا. في اتشوب خاجيني اي اون. تاني. في اتشوب خاجيني اي اون. اخر مرة. في اتشوب خاجيني اي اون. اي افيتش ساركس فولين خيتي. اي افيتش ساركس فولين خيتي. تاني. اي افيتش ساركس فولين خيتي. تاني. اي افيتش ساركس فولين خيتي. نربطها باللي قبليها. في اتشوب خاجيني اي اون اي افيتش ساركس فولين خيتي. تاني. في اتشوب خاجيني اي اون اي افيتش ساركس فولين خيتي. بي ابا سنتيني اي هو او. بي ابا سنتيني اي هو او. تاني. بي ابا سنتيني اي هو او. تاني. بي ابا سنتيني اي هو او. اخر مرة. بي ابا سنتيني اي هو او.
اف اي ايفول خنت مي اترا اف اي ايفول خنت مي اترا اف اي ايفول خنت مي اترا. طيب نقول من الاول. في اتشوب خاجمني اون افيتش ساركس فولين خيتي بي ابا سنتيني هو او اف اي ايفول خنت مي اترا. تاني. واي سناف شم في اتشوب خاجيني اون افيتش ساركس فولين خيتي بي ابا سنتيني هو او اف اي ايفول خنت مي اترا. شاطرين. نقول اخر مره ونخش على الربع التالت. واي سناف شم في اتشوب خاجيني اون افيتش ساركس فولين خيتي بي ابا سنتيني هو او اف اي ايفول خنت مي اترا. نخش على الربع التالت. نسمع كده الربع التالت ونركز فيه كويس. يلا. ان سوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب اف ايتين ان اويني ماف هي تنتف مت اغاسوس. لاحظتوا اول ربع ايه؟ ان سوف افيتشي كاننا نقول ان سوف افيتشي اني ايه تنون. لا بس الربع ده هنقول ايه؟ ان سوف افيتشي انتن ساركس. طب شفتوا الجمله التانية بتقول ايه؟ افتينان بف بنفما اس او ويب. الكلام كتير فقلناها بسرعه. افتينان بف بنفما اس او ويب. تعرفوا تقولوها؟ قولوها كده معايا. افتينان بف بنفما اس او ويب. تاني. افتينان بف بنفما اس او ويب. اسرع. افتينان بف بنفما اس او ويب. طب نحفظ الجمله الاولى. ان سوف افيتشي انتن ساركس. تاني. ان سوف افيتشي انتن ساركس. دي سهله نقولها مره ونقول الجمله اللي بعدها على طول. ان سوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب. تاني. ان سوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب. اخر مره نقولها ببطء خالص. ان سوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب. نكمل. اف ايتين اويني ماف. تاني. اف ايتين اويني ماف. تاني. اف ايتين اويني ماف هي تنتف مت اغاسوس. هي تنتف مت اغاسوس. هي تنتف مت اغاسوس. اف ايتين اويني ماف. كملوا. هي تنتف مت اغاسوس. يلا نقول اف ايتين وبعدين نقول من الاول تاني. واي سناف شمت. اف ايتين اويني ماف هي تنتف مت اغاسوس. طب نقول من اول انسوف. واي سناف شمت. انسوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب اف ايتين اويني ماف هي تنتف مت اغاسوس. اخر ربع اللي احنا حافظين نقوله كلنا مع بعض. يعني واي سناف شم ان سوف افيتشي اني ايتينون افتينان اني ايتين افتن هو سيروف تنتي اوناف تنر هو اتشي سي اي موف. حلوين جدا جدا. طيب تعالوا نقول القطعة الثالثة من الأول ونختم كده. يلا من أول تي اس مرقوط. واي سناف شم تي اس مرقوط سوماريا افس مرقوط جبي كاربوس او تي بارسينوس اسما في مفنوتي ابشوشون تي بارسيني ايا في اتشوب خاجيني اون افيتشي ساركس فولين خيتي بي ابا سنتيني هو او اف اي ايفول خنتي مي اترا. ان سوف افيتشي انتن ساركس افتينان بف بنفما اس او ويب اف ايتين اويني ماف هي تنتف مت اغاسوس. ان سوف افيتشي اني ايتينون افتينان اني ايتين افتن هو سيروف تنتي اوناف تنر هو تشي سي اي موف. حلوين جدا جدا جدا. اشوفكم في القطعة الرابعة. باي.